صباح الخير بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنديرو تتمة ديال ال vlog السابق. كما تتشوفوا جيت لسكاربي سكاربي، كاين فيهم سبرديلات غزالين البنات. هذه صيفية دايرة 35 اورو، ناقصين فيها 30%، وفي la caisse اليوم ناقصين 15% فوق 30%، يعني 35 في la caisse غتخلصيها 15 اورو، 15% ناقص عاوتاني، يعني ثمن هائل. هاد السبرديله ما خديتهاش لان ما كايناش نمره قدي، كاينه 39، جاتني 39 ولكن جاتني مزيره من جهة الصبعان، يعني ما نقدرش ناخذها. وريتها لكم كيفاش تجي في الرجل، تجي رائعة top، يعني صيفية وزوينه. ايوا البنات ما تنسونيش بال like والاشتراك لدعم القناة، وبارطاجيو الفيديو اللي عجبكم مع الاحباب والاصحاب ديالكم. وتنقول لكم شكرا لكم بزاف. باقي نمشيو، غنديروا فلوغات اخرين غتشوفوهم معنا البلايص اللي مشينا اليوم. كما تشوفوا البنات جيت الاتش ام هكا ام اتش ام البنات دايرة شي اثمنه هائله، دايرة هي ال solde زوين. كما تتشوفوا داك الشيء اللي بقى راه باقي الحوايج، يعني باقي ناقصين، باقي شي حوايج يعني ناقصين فيهم الثمن. وغنوريكم حتى الجديد ديال H&M، حيت الجديد ديال H&M البنات جابوا شي حوايج تيهبلوا بالاخص البنيتات، بالاخص البنات. حتى الجاكيطات البنات اللي باقي ما خداوش الجاكيطات لولادهم يقدروا ياخذوهم ليهم العام الجاي. يعني الجاكيطات انا تناخذهم لبنتي، تناخذهم ليها يعني بحال تناخذهم لها شوية كبار وتنخليهم لها العام الماجي تتلبسهم، تناخذهم في ال seconde يعني فاش يكون ال solde. اثمنه هائلة ويعني في المستطاع ديال اي واحد. وغتشوفوا حتى اللوينات اللي عندهم حتى هما غزالين. H&M راه معروفة، راه كما الناس بزاف اللي تعرفوا H&M. وبالنسبة للحويجات ديال الدراري الصغار من زيادة حتى 3 سنين، الحويجات راه كاينين كلهم يعني ناقصين الثمن، واصلين حتى 10 اورو. هاد الماليوني هذا البنات داير 14 اورو 97، ولكن راه كانت دير 39، يعني راه كان شوية غالي، داروا لي 14 اورو 99، يعني زوين. البنات شوفوا هاد الكسيوات هادو، انا تيحمقوني كسيوات ديال البنيتات، شوفوا شحال غزالين، الوان رائعين. انا في العيد ميلاد ديال بنتي كنت نقلب ليها، درت ليها ال thème ديال ال unicorn، وكنت نقلب ليها شي كسيوه ديال ال unicorn ما لقيتهاش. وشوفوا في H&M شحال كاينين، يعني اللي تيقلب على ال thème ديال ال unicorn في ال H&M يلقاهم كاينين. هذاك الشيء بزاف ديال الموديل بزاف.